آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. لا إله إلا الله محمد رسول إن الله وملائكته صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابه وسلم. صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابه وسلم.